احنا النهارده هنتكلم عن البحر. البحر في اسكندريه، البحر في اي حته بيبقى لونه اخضر، ازرق، اي حاجه، الا عندنا بيبقى بني بني غامق، مش عارف ملة اهله ايه، مش عارف قلبنا حمام عمومي ولا ايه. والميه تلاقي بقى ماشي فيها حاجات بتلعب رايحه جايه، وبامبرز جاي من هنا على حاجه بني جايه من هنا، مش عارف شكل اهله ايه دلوقتي. ولو بتصيف عندنا هنا في اسكندريه ولقيت الميه ساقعه ما تفكرش كتير، انا هديك الحل. تجيب صاحبك اللي بيتزرع على طول زي كده، ببقى عايز اعمل حمام حتى في الشارع، وتوقفه جنبك 5 دقايق، الميه لو ما سخنتش تعالى طب في وشي. دي حاله مقرفه يا جدع. ونصيحه مني لكل شاب جاي يصيف عندنا، ده مش مايوه، ده مش عشان عليه برضه يبقى مايوه، في فرق بين المايوه والشورت وبين ده ما يتمشاش بيه. ارحموا امي التعبانه، تلبس ده ليه؟ انا اشوفه ليه عليك؟ حرام عليكم. ممكن تاكلوا اي حاجه على البحر، محشي، مكرونه بشاميل، جبنه قديمه، ملوحه، اي حاجه، بس مش بعد كده تدفنوا وتحطوا الاكل مكانه وتجيبوا حياتكم تطرطر عليه. قال ايه مش هنعرف اللي فيها حاجه هنا. وتلاقي وليه معفنه شبه الكشك قاعده على البتاع ولابسه عبايه تاني يوم وربطها من جنب رافعه عجيبه، وتقرف امنا عندها شعر رجل اكتر من شعر رجلي. في حاجه يا ماما اسمها دي بتخلص الموضوع بسرعه، مش تجولنا بشعركم وقرفكم. عزيزي العنتيل ابو العيال، كاوتش العربيه معمول للعربيه بس، مش معمول عوامات تنزلوا بيها. في عوامات بتتباع عندنا ب 15-20 جنيه، اشتراها وفلكم. ذنب امي ليه وانا بعوم في البحر الاقي بامبرز ماشي من جنبي، حاجه بني كده ماشيه من الناحيه التانيه، ذنبي ايه؟ ذنبي اشرب ميه فيها نشادر؟ حرام عليكم. نفسي اعرف احساسكم ايه لما تجيبوا واحد صاحبكم وتحفروا حفره تدفنوه فيها، بعد كده تجيب اخوكم الصغير